الله يا ربي الله. علاش قلت لكم اخر ما غنات ام كلثوم؟ على هادشي اللي كنشوف اليوم. غنهضروا على البسطيله اللي كانت بعقلها وخرجت لها هاد الايامات وبقات كتبهدل. اليوم غنهضروا على هاد الطبق هذا. هانا جايكم. dernièrement درت واحد الفيديو على الاطباق الجزائريه، الاسماء، باش الواحد المغاربة يعرفوا الاسماء ديال الاطباق. هما تقلقوا، قال لك كنديروا الفتنة وكنديروا المشاكل وكذا. هذا بدي راجع على قضية الضحك، غير كنضحكوا بعضياتنا. غيجي الوقت تاع نحط الاطباق المغربية والاسماء ديالهم ما تفهموهاش. كاينه مغاربة وما يفهموهاش. كاينه مثلا المغاربة ما يعرفوش المنقوب، ما يعرفوش الطرنه، فهمت؟ ما يعرفوهاش. داكشي علاش الواحد ما يتقلقش. اليوم غنهضروا على هاد ديك البسطيله بسباكيتي. زعما الا كانت فعلا كاينه هاد البسطيله بسباكيتي رانا عروبي بوراقيه ايكاليزين. ما كانتش يا ودي راه الناس كتبهدل انا كنبغي نقول للناس، dernièrement كانوا جاو واحد اللعابه وكانوا جالسين في واحد l'hôtel وكيتفرجوا وكيصوروا هاد البسطيله هادي وتيقولوا الناس اشنا هي هادي؟ قالوا له هادي راه بسطيله مغربية. اليوم شفت واحد السيدة كتهضر وكتقول لهم البسطيله ديال بلادنا، ولكن المشكل هي بهدلتها، والله الا بهدلتها بالله. داكشي علاش بقات فيا. كنقول لهم اودي هاد المرة ملي تاخذوا الحاجة حطوها كما هي وزيدوا عليها تحسينات، كاع تقدر تزيد عليها تحسينات، وما تقدرش ما تنسبش شي حاجة ماشي ديالك ليك انت. بحال اللي انا مثلا غنوض وغنغني ديك زيديني عشقا زيديني ديال كاظم الساهر، هذا هو المشكل، ما تقدرش. فهمت؟ حيت حنا ملي حطيت الاطباق الجزائرية باش المغاربة يتعرفوا على الاطباق. انا ملي شفتها فعلا كطيب وكطيب بديك الطريقة هذيك، وزعما des chefs ماشي شي وحدين داك راه من موالد des chefs، بقى فيا الحال. انا شفت البسطيله كتبهدل بحال dernièrement شفت وحده كتقول لهم اليوم غندير المسمن ديال البلاد ديالنا، وملي دارتو جاتني البكيه. كنقول المهم شي والو مسكين كتبهدلو بحال هكا. ما عمري طيبت في حياتي، ولكن ربما كنت طيبت احسن منه، والله الا كنت طيبت احسن منه بالله. هاد المرة الواحد علاش تيقول لك المغرب يبدع والاخر يقلد؟ عامل يتقلد وتاخذ شي حاجة ديال شي واحد اخر حطها كما هي، ما تزيد عليها ما تنقص عليها وتبقى بحلاوتها، فهمت؟ باش نتوما تعرفوا على الاطباق ديالنا وحنا نتعرفوا على الاطباق ديالكم. كيكون داكشي تبادل وتنافسيه تاني. حيت نهار اللي كنحط لكم انا فاش حطيت دوك الاطباق، الاسماء ديال الاطباق ديال بلادكم ديال الجزائر، رديتوها فتنة. بالعكس ربما درت اشهار للاطباق ديالكم، يعني هما الاسماء ديالكم اللي شوية bizarre، ولكن ملي غنحط لكم الاطباق ديال المغاربة كيفاش دايرين والاسماء ديالهم نتوما غتجيكم bizarre وغتبقاو تضحكوا، ربما غتضحكوا. المهم نخليوكم مع ام كلثوم، نخليكم مع هذا الفيديو هذا ديال البسطيله وبساقيط راه كدير بالحوت، كدير بالكروفيت، كدير بالدجاج، اش جاب سباكيتي بحال اللي درتي لنا دابا، بحال اللي درتي الطعام بالرفيسه. امي يا امي. المهم انا ما بغيتش نطول عليكم، بغينا نضحكوا شوية وصافي. كنتمنى الناس ما تتقلقش، فهمت؟ انا نوريكم الفيديو، شوفوا الفيديو. Oui هذا اللي بغيت نهضر عليه انايا، هذا هو الكارثة اللي بغيت نهضر عليها. الناس كتبغي تقلد، خذوا ما كاين حتى مشكل، خذوا كيما الاغنية خاصك تاخذها تاديها، ولكن تاديها كيف ما هي، ماشي تبقى تزور فيها من هنا وتزور فيها. والمشكل هو انك كتنسب حاجة اللي ماشي ديالك ليك، واش فهمتي؟ باش دير هاد الكارثة هادي زعما راه مصيبة، والله العظيم مصيبة. راه تشوفك شي مرا حادقه والله تتبقى تندب حناكها بالله. و surtout لا شافوكم المغربيات، المغربيات ما عندهمش اللعب في هادشي هذا، وجابوا الشاف وجابوا هادي وجابوا هادي، تقول صافي قداوه. اش عيديروا؟ عيديروا البسطيله بالسباكيتي. واش عمركم سمعتوها؟ الا كنتو سمعتوها ودرتوها انا اللي حمار، فهمت؟ الا ما كانتش معمره. انا اول مرة كنشوفها هذه. انا عاد كنقول لهاد الناس هادو يا ودي ملي تبغيو تقلدوا وملي تبغيو ديروا شي حاجة كونوا مأكدين، حاولوا ديروا داكشي كما هو. كاين الكروفيت، كاين الحوت، كاين الدجاج، كاين بزاف ديال الحوايج، وكتبغيو تخترعوا شي حاجة اللي ما كاينش. داكشي علاش قال لك المغربي يبدع والاخر يقلد. راه ما خصكش تقلد شي حاجة اللي ما كنتيش قاد عليها. dernièrement انا شفت شي ناس سمات المسمن على بلادها، فهمت؟ وقالت لهم هذا كنسميوه المسمن الفلان الفلاني، ولكن مني دارتو والله العظيم لا ما شحال نقول لك، الله يحفظ وصافي. عرفتي مني دارتو؟ انا ما عمري طيبت، والله ما عمري طيبت، وجاتني البكيه زعما بقى فيا داك المطلوع هذا. انا زعما عطاتني هذاك الملوي ولا المطلوع ولا المسمن وقال لك ودرتو احسن منها. ما عمرك تربى على شي حاجة اللي ما كتعرف لهاش، ما عمرك دير شي حاجة اللي ما مقتنعش منها. حاول تخلي الحرفة لمواليها، واش فهمتيني؟ راه صعيب، خذوا ما كاين حتى مشكل، حاولوا تاخذوا وديروا وكذا وداكشي، ولكن حطوهم كما هي، ما تحاولوش تنسبوا شي حاجة اللي ماشي ديالكم ليكم، فهمت؟ تبارك الله حتى نتوما عندكم الاطباق ديالكم، حاولوا تبدعوا في الاطباق ديالكم، حاولوا تبريونا بان عندكم اطباق وكذا وهذه، عندكم حتى نتوما اطباق ديال سكران طايح في الدروج، كحلوش وقلب ابيض، عندكم بزاف ديال الحوايج. المهم راكم شفتوا التبهديل، ماشي قلت زعما شي حاجة من عندي، راه هما اللي دايرينها ماشي انا. ها هي الواحد ماشي واحد يبدع وواحد يقلد، ها هي الواحد من ياخذ شي حاجة كيما حنا بعض المرة كناخذوا شي حاجات من عندكم كنقولوا راه ديال فلان، نتوما ملي تاخذوا شي حاجة من عندنا قولوا ديال فلان، فهمت؟ انا عارفكم ما تقدروش مثلا تاخذوا شي حاجة وتقولوا مثلا هذه ديال المغرب، لان ممنوع عليكم كلمة المغرب، فهمت؟ كلمة ديال المغرب ولات ممنوعة عليكم من المحرمات. كاين هادشي، ماشي ما كاينش، حيت المراة داك النهار كدير الاشهار ديال القفطان قالت لصاحبها، قالت له عندك تقول كلمة المغرب، فهمت؟ المدير ديال الاذاعة خرجته حيت قال كلمة المغرب. هذا هو الخطا اللي عندكم. وما نتوما شوف راه خوتنا ونسابنا وديروا اللي درتو ولا نديروا اللي درنا، حنا خوت والله ما كاين اللي فارق بعضياتنا، كاع الحكومة دبر راسهم بعضياتهم، فهمت؟ شتي انا هاد الفيديوهات كنديرهم باش نضحكوا. شتي قضية اللي كتشوفوا مثلا شي كيعاير شي في المواقع، والله ما كاين من داكشي بالله، وفي الواقع والله ما كاين من داكشي. ها هما هنا صحابي لا عايشين الحياة بعضياتهم، احنا والجزائر بحال هكا، حيت عندكم العائلة ديالكم في المغرب وحنا عندنا العائلة ديالنا في الجزائر، فهمت؟ ما عندنا فرق معاكم. خطينا من ديك الهضرة ديال المواقع شي كيعاير شي وكذا وهذا، هادوك ماشي مغاربة وماشي جزائريين، هادوك كيبغيو يقلبوا على ال buzz يديروا ريالات، فهمت؟ الناس كتقلب على ال buzz يديروا ريالات، ماشي قضية الفتنة، والله ما عندهم الفتنة. شتي هادوك اللي كيعايروا الجزائر والاخرين كيعايروا المغاربة يتلاقاو، والله حتى شي باش هادشي. انا نمشي للجزائر نبات معزز مكرم، ولا شي واحد يجي للمغرب يبات معزز مكرم. الواحد كيبغي يضحك وصافي، كاين اللي كيبغي يضحك، كاين اللي كيبغي يجمع ريالات، كاين اللي كيبغي يجمع الفلوس، ونخليو الحكومات بعضياتهم، هذاك شغلهم هذاك، ما عندنا ما نديرو بهم. انا راه عندي اصدقاء ديالي كلهم جزائريين هنا، وهذاك الفيديو الاخر اللي درتو كان معايا جزائري وانا كنديرو، الدنيا هاني. ونهار ثاني اللي نشد شي فيديو تاع المغرب نديرو على المغرب والدنيا هاني، ما كاين حتى مشكل. حيت انا ما كنديرش فيديوهات، انا كون عيني ندير فيديوهات ديال هادشي اللي كيديروا بحال عندي بزاف، ولكن لا. والمهم الا عجبكم الفيديو ديروا لنا des likes، ما كديروش des likes بمرة كاع والله العظيم بالله. بحال وحده دابا عاد الجزائرية قالت لي راك كبير لا زين لا عقل، والله لا ضحكتني بالله. قالت لي لا زين لا عقل، وين قلت المهم وقيلا انا خايب. المهم الى اللقاء، ما تساوناش des commentaires، ما تنساوش des likes.